السلام عليكم، درتو لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس، نتوما على خير؟ الحمد لله. اليوم جيت نصاوب معكم كراعن الصغار ديال الغلمي. المهم راه عندي في القناة، بغيت نصاوبهم وقلت راه نشاركهم معكم هذا الصباح. الكريعنات كتغسلهم، كديرهم لهم واحد البصله، عويده د القرفه، واحد الربيطه ديال القزبر، شوية ديال البزار، خرقوم، شوية ديال السكينجبير، وشوية السمن والزيت غير العادية المائدة. المهم كتردوهم حتى كيطيبوا واحد الغليه، عاد كتزيدوا معاهم الحمص، حيت عندي هذا الحمص انا دغيا كيطيب في غليه مع الكرعين، شي شوية كيقبضوا الطياب. انا درت الكرعين بوحدهم يطيبوا واحد شوية، وعاد نرمي ان شاء الله محمص معاهم. ايوا هانتوما بقاو معنا حتى تشوفوا النتيجة. المهم راه عندي في القناة شهيوات طاطا نجاة. هانتوما شوفوا ما شاء الله جات معلكه ما نقول لكمش، واحد الريحة عاطيه غزاله. المهم هذه هي غداتي اليوم، داكشي معلك. المهم تبعوا المراحل راه كاينه في القناة. راه كتجي بنينه ولذيذه. هانتوما راها كتجي ما نقول لكمش، جربوها وردوا عليا الخبر. ودمتم بألف خير، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.